وقعت وحده بروزه. من هون؟ ايه. كليفر. كليفر هو محل تياب بس مش sport، casual smart. اطلب منكم نلعب لعبة سريعة، واللي بيكون عنده سرعة بديهة حيربح هذا ال voucher على السريع. كل وحدة بتلقطها بتاخذ عليها 1 point، 5 points كفيلين يخلوك ترجع على التحدي. إذا لميت الخمسة بعدك معنا. حدا مجربها قبل؟ حدا بيعرف تكنيك؟ هذا التحدي كان من أهين التحديات، بس كان بده شوية ذكاء، وعشان هيك كان sponsored by كلافر. للصراحة أنا قصدت إنه أنا مورجيهم تكنيك، بس انتم صرتوا شايفين كيف بتنعمل، فإذا بتقدروا تعملوها إنه تحطوا 5 coins من كوعكم من ورا لتحت، وبضرب وحدة تمسك الخمسة، صورها ونزلها story واعمل لي mention. وإذا بتحبوا هيك تحديات.